السلام عليكم. والله غير تقطع لي ال live، ما فهمتش علاه. هذوك 260 الف، هذوك solde، هذوك كانوا 350. صغيره. هدي هذا، هدي نزيدك واحده. اصبر. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. خليهم لي دوك نحكم بهم البلاصة هذيك. هاني ريقلت الثلاثه. اروح توالي برك نعطيك، اروح كل يوم نعطيك. هي السلام عليكم. عاودوا طلعونا ال live برك الاول تكوبا، وانا راهو كي تكوبا لي ال live راني تنشر. رانا كنا 100 واحد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. ام الاحباب السطايفيه، بارطاجيو لنا ال live برك، عاودوا طلعونا كيما هذا وين رانا كنا 100 واحد هذا وين، ودوكا رانا عاودنا ال live واحد اخر، ان شاء الله ما يزيدش يتقطع. هاي 10 10، هاي اللي كانوا يتفرجوا هذا وين، وراكم ترمو شحال. راني جايينكم دوك نقول لكم les prix شحال. شنو يا عمار؟ ها ها وش بيهم؟ ها راني بارطاجي في ال groupe. والله غير تكوب ال live وحده، رانا 20. هيا عاودوا طلعونا دخلت السلعة اللي تحبوها اللي تقسيتوا عليها. هاي روح احكم عليهم من ثم بركة. عمار كوبي 10 معايا. هذوك 55,000 هم solde، هذوك solde. هي هم كانوا يديروا 60,000 جملة، 65,000 جملة كانوا يديروا. هيا طلعونا 25,000 solde. خير اللي تعجبك هذوك، وهذيك اللي من هي 20,000 تاع ال serviettes. voilà راكم عاجبيني هكذا، راكم زهيني. هاي 41 كلش solde. لا رانا نجيبوا فيها السلعة اوكلايم solde. هم بزاف حوايج اللي كانوا يديروا كيما هاو الموس البارح نبيعوا فيه 350، اليوم 260. هاي انا جاي طلعوا لي ال live برك كيما هذا وين برك كنا 100 واحد. هاي البلاره راهي جات تربيه ومعامله والسومه ما شاء الله، ربي يحفظك بارك الله فيك. حنا الحمد لله بربي ان شاء الله اللي يدخل الحانوت تاعنا يخرج زاهي. هاي عاودوا طلعوا. بلارة عالمية. مزيد من التألق والنجاح. عزوزة حداد الله يحفظك بارك الله فيك، ربي يوفقكم. شكرا. اللي تتفرج طاقي صاحبتها وتبرطاج ودير لي j'aime، ربي يوفقكم امين يا ربي. هاي وصلوا لنا 6 الماس، راهي البارح نبيعوا فيها 350، راهي نقصت قريب ب 100,000، سما راهي solde تاع صح. هاي وصلوني ل 100 برك، رانا زهيونا. ها دخلوا هذو deux étages، احنا كنا هكذا étage واحدة فريدة نبيعوها لكم ب 30,000، اليوم étage واحد فريد الزوج étages وقل من 30,000. فيها المدوره، فيها هذه تاع التاج سقسيتو عليها بزاف. وعليكم السلام ورحمة الله. ترموز كاينه هذه في ال d'origine في ال régal. مش هكا قلت الولاد عندي. كاينه هذيك تاع 145 165 هذوك عمار. هيا وصلوا لنا ال live 100 برك، خلونا نقول لكم الاسعار. عندك frottoir تاع الشباب بلا بيدو، والله ما نسعاها الاخت. هيا وصلوا لنا 100 باش نبداو منا برك، نعطيو لكم واش كاين واش ما كانش، والتوفيق ربي يحفظك. هاي دخلت هذه quatre pièces في ال inox، معاملة هايلة زبوناتكم الوفية. مرحبا بك، صباح النور، صباح الأنوار. باص أركوبال، باص أركوبال. غدوة بربي إن شاء الله عندي طبسي داخل بإذن الله تعالى. voilà هكذا رانا 96، هاي 100، هاي وصلوا لنا 198، 100. نبدا نقول لكم الأسعار. ها بسم الله، رانا 100. شوف كاين الطاجين هذا، الطاجين هذا وكان يدير 75، 85. راكم شريتو منه بزاف وجاو سقساوني عليه بزاف. الحانوت هذا ما تهبطوناش تحت 100. لا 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 يا حليش، لا يا حليش. هاي عاودوا كثروا لنا les partages و les j'aime. هذاك 30 والاخر 10,000. bon المهم انا نقول لكم نتوما دبروا راسكم، هذيك خليها لكم على يديكم فضلا كما يقولوا. بارطاجيونا، ما تخليوش ال live يهبط. bon هذا كان يدير 65، 75، اليوم هو ب55,000 كيما راهو هكذا. تحفة هذا تاع عراس، تاع ديار، تاع ديروا فيه كما على بالكم طاجين ها هو معروف. عندنا هذه كانت تدير 380، 350، 360، هاي ب 250,000 quatre pièces. 260 و solde هذاك. كاينه فيها الحاشية ال doré هكذا وكاينه اللي ما فيهاش. ترموز 440,000 d'origine هذيك. ها هذه هذه ب45,000، موديل جديد فيها deux couleurs. الحجم تاعها راهو صغير، ها باش تكونوا على بالكم الحجم تاعها راهو صغير. عندنا الكاس هذا في ال doré هذا ودخل ب110,000، 6 ب110,000. عندنا البوله هذه تاع الاركوبال، هذه تاع ال flan، تاع les salades fruits، تاع الاخر، 6 ب70,000. هذه راهي مليحة بزاف. عندنا هذه carafe تاع الرمانة، هاي دخلت 6 ب60,000، هاي solde بعناها خطر الأخرى 65، هاي 6 ب60,000. كاس تاع تاي هذا راهو طاح على راسو مسكين، هذا راهو solde حقيقي، راهو 6 ب60,000. أنا يا عندي شوية منه من داخل، شريته 6 ب125,000، اليوم هو 6 ب60,000، راهو solde هذا. وال solde تاع الثاني المليح، المليح بزاف هو تاع الموس. والله غير هذا كيما هكذا الموس هذا راح نبيعوه بالخساره. نجي غدوه ان شاء الله نلقى بربي ان شاء الله تلقاي الموس هذا راهو خطر الاخر. البارح رانا بعناه 350,000، اليوم راهو 260,000، ونفس الموديل ما تبدل فيه حتى حاجة. عندنا فيه trois couleurs، والله عندنا فيه ال grenat، عندنا فيه الكحل، وعندنا فيه ال rose. ال plateau هذا الطبسي هذا هذيك 440 d'origine، هذيك موديل جديد، هذا راهو ب20,000. زين منا خلصنا، نزيدو نروحو لكم منا. قلنا هذا ب50,000، وعندنا منه ومنه، وعندنا هذو ال solde، هذو كانوا يديروا 60,000، 65,000، 70,000، هاو من اليوم ب25,000. quantité راهي ما كانش، هذو كمية تاعهم راها محدودة، دوك نعطيكم تشوفوا بعينيكم. هذه ب25. عندنا هذه تاع التاج، هذه جبناها بلا تاج بعناها 20,000، بالتاج هي ب25. باللارة يدير ب35,000. هذه المرة اللي فاتت حنايا بعناها ب30,000، رانا غلطنا في ال prix تاعها. المهم اليوم هي ب35. موديل اللي راهم داو منها راهم على بالهم. فلا ها معليش معليش. كيسان هذوك 110,000 6. عندنا porte-serviettes هذه هاي دخلتنا ب20,000، الموديل هذا باهي، هذا مش مليح ب20,000. هادو تاع 25,000، ها واش كاين الكمية تاعهم، تسمى راهي ما عندناش بزاف. عندنا الترموز هذه الريقال هذه تاع الاولاد، تاع اللي تحكم السخانه مليح، inox من داخل ومن برا ومطلوبه بزاف. عندنا من الناس نقرا لكم قداش فيها هذه في الريقال، la marque ريقال، la marque ريقال هذه معروفة، كي تلقى la marque ريقال هذه في الترموز اشري وعينيك مغمضين، شتا ما تشريهاش من عندي، من بلاصة واحدة اخرى اشري. هذه فيها 0.35، تسمى فيها اقل من نص اطره يا اخي. ومن بعدها تجي 0.50 نص اطره، ومن بعدها تجي 0.75 اطره غير ربع، ومن بعدها اطره. les prix تاعها هذه على بالك كاينين شوية الناس هم الداخل، سامحونا برك، دوك نعطيكم les prix تاعها هذه. شوف عندنا هكذا ب110,000. الصغيرة، ومن بعدها ب115,000، ومن بعدها ب165، ومن بعدها ب180,000. هذه بال garantie، ادي جرب الماء تلقاها ما تحكمش سخانه مليح، رجعيها لي رجع لك دراهم. المهم ما تنساوش كثرونا ال partage برك، ها نعطيناكم نظرة، دوك نزيدو نبارطاجيو لكم شوية تصاور. كثرونا les partages، les commentaires، اتهلاو فينا نتهلاو فيكم. السلام عليكم وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة.